السلام عليكم. وانت بتفحص منطقة الشيست بالسماعة أو سكالتيشن بتسمع أصوات للقلب heart sounds. في منها أصوات طبيعية موجودة في كل إنسان، ومنها أصوات غير طبيعية بتدل على أمراض معينة في القلب. الصوت الأول S1 ده صوت طبيعي. بيحصل الصوت الأول بسبب إن الصمام بين الأذين والبطين قفل، الميترال والترايكاسبيد فالفس قفلوا، والصوت ده اسمه لب، معناه إن البطينين بدأوا في الانقباض. الصوت التاني S2 بيحصل بسبب ان الصمامات بتاع الشرايين الكبيرة اللي هي الاورتيك والبالمونري اتقفلت، والصوت بيتسمع ضب، ومعناه ان انقباض البطينين انتهى تماما والانبساط بدأ. يعني ركز معايا، S1 لما يحصل معناه ان الانبساط تم، يعني القلب مليان وهيبدأ الانقباض. هو اللي انا قلته فوق، بس بعرفك انها دورة. يبقى كده لب معناها ان القلب بقى مليان، وضب معناها ان القلب ضخ الدم اللي فيه، وعبال ما يبتدي لب تانية جديدة بيكون بينبسط وبيتملي من اول وجديد. في المرحلة الاولى اللي هي مرحلة انقباض البطينين اسمها سيستول، مرحلة الانقباض اللي فيها بيتم ضخ الدم لخارج القلب، وبيتسمع في اولها الصوت الاول. وفي المرحلة دي ضغط الدم في الأوعية الدموية بتاع الجسم بيزداد، طبعا لأن القلب ضخ الدم في الأوعية فالضغط فيها زاد، واسمه ضغط الدم الانقباضي اللي هو السيستوليك بريشر اللي هو بيكون في رينج 120. وفي المرحلة التانية اللي هي مرحلة انبساط البطينين اسمها الدايستول، مرحلة الانبساط اللي فيها بيتم امتلاء القلب من أول تاني، وبيتسمع في أولها الصوت التاني اللي هو S2. وفي المرحلة دي ضغط الدم في الأوعية بتاع الجسم بيقل، طبعا لأن القلب بيشفط شوية من الدم اللي في الأوعية عشان يتملي، واسمه ضغط الدم الانبساطي الدايستوليك بريشر اللي هو بيكون في رينج 60. تعالوا نسمع الأصوات ونشوف الصمامات. دي كده الأصوات الطبيعية للقلب. في بقى أصوات غير طبيعية، وكل صوت ليه دلالاته طبعا. أولهم S3 و S4، ودي أصوات نادرة ما بتتسمعش قوي إلا من الدكتور الخبرة، لأني قريبين جدا من الصوت الطبيعي للقلب. تعال نسمع الصوت الطبيعي اللي هو S1 و S2، ونسمع بعدهم S3 و 4. صعب يفرق ما بينهم إلا الخبرة، والأصوات دي دلالتها إن الحمل على القلب زاد وعضلة القلب تضخمت. الأصوات بقى الغير طبيعية المشهورة هي المارمرز. بس قبل ما نشرح المارمرز تعالى كده نفهم حاجة سريعة لمحت لها في البداية. احنا قلنا إن S1 معناها بداية انقباض البطينين، وS2 بيكون الانقباض تم وهيبدأ الانبساط. يبقى كده الفترة الزمنية ما بين S1 و S2 هي فترة الانقباض، والفترة ما بين S2 و S1 الجديدة هي فترة الانبساط. نقول الكلام ده بالانجليزي: S1 till S2 is systolic period، و S2 till S1 new S1 is diastolic period. ليه بقول كده؟ عشان في مارمرز بتتسمع في فترة السيستول اللي هي ما بين S1 و S2 اسمها systolic murmurs، وفي مارمرز بتتسمع في فترة الدايستول اللي هي ما بين S2 و S1 الجديد اسمها diastolic murmurs. مارمرز دي يا شباب معناها أصوات غير طبيعية، يعني أي صوت غير طبيعي غير S1 و2 و3 و4 بنسميه مارمرز، وهي مميزة ومعروفة. تعالوا بقى واحدة واحدة نشوف كل أنواع المارمرز ونفهمها بإذن الله. نبدأ بالسيستوليك مارمرز. مرحلة السيستول اللي هي مرحلة الانقباض اللي هي ما بين S1 و S2، ركز، بيكون فيها الصمامات ما بين الأذين والبطين مقفولة اللي هي الميترال والترايكاسبيد فالفس، لكن صمامات الشرايين الكبيرة مفتوح الأورتيك والبالمونري. ده معناه ان اي صوت مش طبيعي بيتسمع في الفترة دي بيكون حاجة من الأربعة: يا إما الصمامات المقفولة مش مقفولة قوي فبيحصل فيها regurgitation يعني ارتجاع، أو الصمامات المفتوحة ضيقة يعني stenosis. لو كان الأورتيك أو البالمونري اللي هما مفتوحين حصل فيهم ضيق يعني stenosis، هيبقى كده اسمها ejection systolic murmurs. ولو الميترال والترايكاسبيد ما اتقفلوش كويس وحصل فيهم ارتجاع هيبقى اسمها regurgitant
systolic murmurs. تعالوا نسمعهم. يبقى كده عشان نميز ما بينهم المفروض ان الطبيعي لب ضب لب ضب لب ضب، والاتنين بيكونوا واضحين. لكن في حالة السيستوليك مارمرز بيكون في نغوشة ما بين اللب والضب، فما بنعرفش نميزهم عن بعض. نفس اللي فات هنقوله في مرحلة الدايستوليك. في مرحلة الدايستول بيكون صمامات الشرايين الكبيرة مقفولة، الأورتيك والبلمونري، فلو فيهم ارتجاع regurgitation بيبقى اسمها early diastolic murmurs. وبيكون الصمامات اللي بين الأذين والبطين مفتوحة، الميترال والترايكاسبيد، فلو حصل فيهم ضيق استينوزس يبقى اسمها mid diastolic murmurs. تعالوا نسمعهم. في الدايستوليك مارمرز بيكون فيهم صوت اللب والضب واضحين وتعرف تميزهم، ولكن اس 2 اللي هو الضب بيكمل بنغوشة مستمرة بعده شوية لحد ما يوصل لاس 1 الجديد. في بقى نوع تالت في المارمرز اسمها الكوتينيوس مارمرز، بتحصل اثناء السيستول والدايستول، ودي مميزة للبيتن تاكتس ارتريوزس. اصوات القلب بتتسمع في اي مكان على الشيست، بس في ليها 4 اماكن مميزة على الشيست. اول منطقه منهم اللي هي منطقه الاورتيك فالف، والتانية البلمونري فالف، والتالتة ترايكاسبيد، والتالتة الميترال. طبعا اي مشكله في الميترال يبقى تتسمع فين؟ فوق منطقه الميترال احسن حاجه، واي مشكله في الترايكاسبيد هتتسمع فوق منطقه الترايكاسبيد احسن حاجه، وهكذا. طب ايه احسن مكان اسمع منه الصوت الطبيعي للقلب؟ هو الايبكس، قمه القلب، اللي هي الميترال فالف برضو. وفقنا الله واياكم لما يحب ويرضى.